السلام عليكم ورحمة الله وحياكم الله في فيديو جديد. في البداية قبل ما نبدأ في فيديو اليوم أحب أشكر كل من دعمني ودعم قناتي سواء بعمل لايك أو اشترك عندي في القناة أو كتبوا لنا تعليق طيب ولطيف منهم. جزاكم الله خير وشكرا من القلب. اليوم فيديو اليوم جدا مميز. اليوم بنسوي مع بعض كباب الدجاج. لاحظوا ما أجمله، لذيذ جدا جدا، مكونات بسيطة متوفرة معكم في منازلكم. بنتعلم جميع الأسرار اللي تخليه متماسك ولذيذ بدون شواء على الفحم وبدون كذلك فرن، بأبسط المواد وأسهلها. تعالوا خلينا نشوف إيش بنحتاج. في البداية بنحتاج أعواد الشواء هذه الخشبية أو حسب المتوفرة عندك. بخليها في صينية زي كده وبصب لها شوية ماء علشان ما تتأثرش بالنار أو أثناء الشواء ما تتأثرش ولا تنحرق، سواء إنني شويته على الفحم أو شويته على الصاج. الآن هنا بحتاج بصل وثلاثة فصوص ثوم وفلفل بارد سواء أحمر أو أخضر المتوفر معك. الأحمر بس يعطيني نكهة أطيب ولون غني يعني كذا للكباب. الآن حطيتهم في محضرة الطعام وبحاول أنني أهرسهم بدون ماء. هرستهم وطحنتهم بهذا الشكل زي ما أنتم شايفين. الآن بصفيهم كويس وخليهم ناشفين تماما من الماء. هذا بنستخدمه في تتبيلة الكباب. لاحظوا معي كيف أنني أعصر على البصل والفلفل بهذا الشكل بقوة. لازم ما يكونش فيه ماء خالص علشان ما يتفككش الكباب علينا أثناء الشوي. لاحظوا كيف خليته ناشف. والماء هذا بنحتاجه أثناء تسوية الكباب. معايا هنا حوالي 4 صدور دجاج مقطعين كبار. الآن قطعتهم فرمتهم بالسكين صغار، بعدين زيد لهم فرم في محضرة الطعام زي ما انتم شايفين. أفرمهم ناعم وأحطهم في هذا الصحن. بعد ما فرمت كل الكمية بعمل هنا معي شحم الخروف. انتم تعرفوا دائما اكلمكم اي وصفة محشي او غيره، زي ما تكلمنا في فيديو المحشي انه شحم الخروف ضروري لاي وصفة فيها لحم مفروم، سواء كباب الدجاج او المحشي او الكباب العادي نحتاج لحم او شحمة الخروف. الان اضفت الفلفل والبصل المعصورين، والان هنا معي شوية بقدونس مفروم حسب ما ترغبي وتحتاجي. الان بحركهم مع بعض حتى يتجانسوا تماما هذه المكونات. طبعا لا تنسوا تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة، تضغطوا زر الجرس ليصلكم جديد من القناة دائما. خلاص بعد ما حسيتهم كذا امتزجوا سوا بكمل اضيف لهم بعض الاشياء المهمة. معي هنا ملعقة دقيق تساعد على تماسك الكباب، وملعقة من البقسماط اللي هو الخبز اليابس والمطحون، وكمان ملعقة صغيرة من الملح. البهارات هنا معي فلفل اسود وبابريكا وكزبرة ناشفة. هذه فقط، منكثر لهاش. او ممكن تعملي ملعقة واحدة من بهارات المشاوي اذا معاكي، بس انا ما كانش متوفر معي بهارات المشاوي فسويت هذه، كانت طيبة جدا ولذيذة. الان بخليها حوالي ساعة كاملة في الثلاجة علشان يتماسك معي وما يتفككش. بعد حوالي ساعة خلاص اخرجه، والان ابدأ اشكل الكباب على الاعواد. الطريقة بتشوفوها الان بالتفصيل، بس اتمنى انكم تركزوا على طريقة تشكيل الكباب لأنها تفرق معك. في البداية بعمله بشكل كور بهذا الشكل واضغط عليها ضغط خفيف علشان ما تتفتتش مني. بعدين نجيب العيدان بهذا الشكل، عود واحد أو مجموعة عيدان حسب ما توفر معك. بضغط بهذا الشكل. طبعا ايدي هنا ابللها بالماء، ضروري تكون ايدي مبللة بالماء او بالزيت. بضغط بهذا الشكل من اعلى الى اسفل ومن اسفل الى اعلى. لازم ابين شكل الاصابع لان تعطي تدرجات حلوة للكباب بهذا الشكل زي ما انتم شايفين تماما موضح عندكم. الآن بزيد أعمل لكم واحدة ثانية علشان تشوفوا وتأكدوا المعلومة. لاحظوا أبدأ أسويها شكل كورة بهذا الشكل. بضغط وثبتها على الأسياخ. في البداية تثبتيها وبعدين تعملي لها شكل الأصابع بضغط خفيف بهذا الشكل. حطيتها في صحن مدهون بالزيت وفيه ورق زبدة. إذا ما فيش معك ورق زبدة ما فيش مشكلة، سوي يعني صينية فيها زيت ورصي عليها الكباب اللي قد شكلناه. بستمر أعمل كل الكمية بنفس الطريقة. طبعا بتلاحظ إنهم بيتشكلوا معك بكل سهولة طالما إنك تبللي يدك بالماء. الآن بعد ما شكلتهم وخلص كل الكمية لازم أحطهم في الثلاجة برضه ساعة أو نص ساعة في المجمدة
يعني في الفريزر. الآن بجيب الماحق البصل وأجهزه. عملت له هنا عصير حبة ليمونة، عملت له ربع كوب من الزيت، وملعقة مليانة من صلصة الطماطم، وحرك. بإمكانك تضيفي ربع ملعقة من ملون الطعام اللي هو صبغة الرز إذا تحبي. خلاص الآن جاهز علشان نستخدمه أثناء الشواء. معي أني هذه الطاوة صدق إنها قديمة شوية لكنها ثقيلة، تعجبني إنها ثقيلة، يعني ما تحرقش الكباب عليا، ولا لو سويت دجاج ولا شي عليها ما تحرقوش. الآن بخليها تسخن كويس علشان ما يلتصقش الكباب، لازم أسخن الطاوة مضبوط وملسها بالزيت، وبعدين أبدأ أرص الكباب بهذا الشكل. وعلى نار هادئة جدا أبدأ أشوي، وعلى مهلي. لازم أشويه على نار هادئة علشان يكون مستوي من داخل ومن الخارج. صورت لكم طبعا كل الخطوات بالتفصيل علشان يعني ما يظلش عندكم أي استفسار أو سؤال. أقلبهم باستمرار علشان يستوي من جميع الجهات. بعدين أبدأ أرشه بماء البصل والفلفل زي ما أنتم شايفين. إذا ما استمرناش بالتقليب باستمرار تستوي جهة وجهة تظل نية فيفكفك معك الكباب. لازم تقلبي باستمرار. الآن بعد مرور حوالي 7 دقائق ملس الكباب زي ما انتم شايفين وبدأ يستوي معايا. لاحظوا كذلك كيف الكباب مشدود ومتماسك، ناجح جدا الحمد لله. الآن بدأ أجهز الرغيف اللي بسوي عليه الكباب بعد ما يستوي. سبيت بقية الخلطة، بقيت خلطة البصل والفلفل زي ما انتم شايفين، وبحطه بالفرن من أعلى فقط علشان ينشف الخليط. الآن استوى الكباب تماما وخلاص بطفي عليه واصبح جاهز. اللي تحب تبخره في هذه المرحلة ممكن تسوي له مرحلة التبخير، بس احنا ما يعجبناش الكباب مبخر لذلك قدمته. الآن شوفوا الشكل النهائي بعد ما زينته، مستعدين تشوفوا شكله رائع جدا ما شاء الله تبارك الله. لاحظوا جمال الطبق ما أحلاه، ولا كأنك جبتيه من أفخم مطعم. قليت شوية شيبس، قطعت السلطة بهذا الشكل والبصل والليمون زي ما انتم شايفين ما شاء الله. ريحته ما شاء الله تفتح النفس وطعمه أحلى وأطيب. معي هنا طحينة سايلة ومعي شطة، هذا طبعا تعرفون المقبلات اللي تتقدم مع المشاوي. بروي لكم هم من الداخل. لاحظوا كيف متماسك، ناجح جدا. تعمليه في البيت وعلى الصاج بدون فرن بدون تعب، لذيذ جدا ومن شغل يدك في قمة النظافة واللذاذة. أتمنى أنكم تسووها وتجيبوا لي رأيكم في التعليقات. والآن طبعا أحلى فقرة عندي اللي فقرة التذوق. حبيت أسوي لي سندويتش كده قبل ما أقدم، وسويت الطحينة والشطة، وكثر الشطة لأنها تعجبني. وبعدين سويت السندويتش كده وما شاء الله ولا أروع. أتمنى تكون وصفة اليوم نالت رضاكم واستحسانكم وعجبتكم، وأتمنى تدعموني بلايك واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ونلتقي في فيديو جديد، وفي أمان الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.